يا ريتك كنت فضلت وحشنا يا مسيو فريد. لو سمعك رمسيس هيرفدك، هيقول انك بتطفش الزباين. تفضل طفشان ومبسوط افضل بانك انت تيجي هنا كل يوم وانت جواك كل الهم ده. هو انا باين عليا قوي كده الدرجه دي؟ مش عارف اخبي. متهيألي انك انت بتيجي هنا لان ده المكان الوحيد اللي انت مش مضطر تخبي فيه اي حاجه. انا مش مضطر اعمل نفسي فرحان بالمستقبل اللي ما اخترتوش، ولا اعمل نفسي مش متضايق من الحياه اللي انا عايشها مش عارف اهرب منها، ولا ابين اني مش موجوع من اللي عشمتني بالدنيا ورجعت سرقتها مني وهي من بين ايديا. انا مهزوم، الدنيا حتى مستخطرة عليا اخد وقت استوعب هزيمتي واحزن فيه. ما شفتش امين؟ ما جاش النهارده، واخد اجازه. ليه؟ هو جرى له حاجه؟ والله انت ادرى واحده باللي حصل له. سيبيه يا بنتي يداوي جرحه بالطريقه اللي تريحه. مظبوط، سيبيه. افندم؟ مش انت مش بتحبيه؟ وقلتي له انك مش عايزاه؟ بتدوري عليه ليه؟ سيبيه يحاول ينسى. ولا هي علمتك تخليهم يتعلقوا بيكي وبعدين تبعدي تتفرجي عليهم وهم لا عارفين يقربوا ولا عارفين يبعدوا؟ هي مين دي؟ لولا؟ انت من كام شهر جيتي لي هنا وقلتي لي قد ايه هي غلبانه وقد ايه انا ظالمها، وانا لو بس عرفت حكايتها هعذرها. اديني عرفتها بس مش قادر اعذرها لانها كدبت عليا وخلتني زي المغفل اتعلق بيها.